بسم الله، بدينا وعلى النبي صلينا وبكفوف ان شاء الله من حفظه يروينا. صلوا عليها حضار. واش راكم خياتي، واش راكم بنياتي؟ ان شاء الله يا ربي يلقاكم الفيديو هذا نتاعي بخير على خير، ويلقاكم صحاح ومتهنيين، وربي يهنيكم ويهنينا كالعادة والعوايد. حنونتي تتبعيني للكوزينه. وقبل ما نروحوا للكوزينه، ناس زمان واش قالوا؟ رد بالك تخلي خوك يطيح وانت معاه، واذا عاداك خوك خليه يربحك وما تقولش علاه، اذا هو غواه زمان ونسى شكون اللي رباه، انت ما تكونش كيفو وصون الحليب اللي شربته معاه، والكرش تجيب الزين والشين، وزادت ضنات وجابت الحنين. نرجعوا حنوناتي الوصفة نتاعنا. اليوم راح ندير معكم حنوناتي وصفه المشوشه، اللي هي يعني وصفه تقليدية بالبيض كيما حنا والدقيق. اللي هنا حنونتي انا كسرت على الاول 3 بيضات، زدت لهم 3 مغارف نتاع الدقيق. الدقيق يعني ديريه كيما حنا متوسط، ما يكون رطب ما يكون كيما حنا خشين متوسط. ما بعد حنونتي خلطي يعني المرة الاولى، ومن بعد حنونتي زيدي 3 مغارف نتاع فرينه. انا المهم لهنا درت mélange، كان يعني اللي يدير دقيق وحده ولا فرينه وحدها. انا يعني درت لهنا mélange كيما حنا ما تجينا مكدسه، كيما حنا ما تجينا رطبه. من بعد حنوتي 3 بيضات الباقيين اللي قعدوا، ولا المهم البيض اللي قعد لك من قبل لوحي من بعد كيما نقولوا لوحي بالبيضه وخلطي. اسمها هذه l'astuce ديريها كل خطره، تلوحي بيضة وتخلطي، تلوحي بيضة وتخلطي. تسمى لهنا المشوشه نتاعنا باش تجي كيما حنا مهويه، كي تخلطي هكذا كل خطره تسمى راح تدخلي فيها يعني كمية كيما حنا من الهواء لا باس بها، باش تجينا يعني المشوشه نتاعنا مهويه وما تجيش كيما حنا مكدسه. هاكا تشوفي حنوناتي لهنا كلها من نلوح بيضة لازم نخلط، وخلطي كيما حنا حتى تخلط لك كيما حنا البيضة الاولى، وزيدي اللي ما بعدها كيما نقولوا. لان حنوتي بطبيعة الحال الملح ولا الربح ولا كل واحد كيفاه يقول، ربحي على حسب ال quantité اللي درتيها. لهنا راح نزيدو sachet نتاع خميره. المهم حنا لهنا البيض حنونتي انا درت 6، وانتي اذا كان مثلا حنونتي عندك تقدري ديري 6 8 المهم 9 10، المهم ما كاش اخرى كلها منين يعني على حسب الافراد العائلة نتاعك. من بعد حنونتي كان نكملو كيما حنا التخلاط نتاعها، نروح نجيبو كاسرونه. انا يعني للامانة درتها السما حنا بالطريقة التقليدية، ناس زمان يديروها يطيبوها السما في الكاسرونه باش تجي كيما حنا عندها العلو تجي عالية. وانت اذا كان حنونتي ما عندكش يعني كاسرونه كيما حنا اللي ما تلصقش، انا يعني هذه يعني للامانة ما تلصقش، طيبيها في مقلة ولا بطبيعة الحال. على الاول ديري فيها شوية زيت حوالي، المهم كيما حنا فنجان تاع قهوة تقريبا، فنجان تاع قهوة باش طيب لنا المشوشه نتاعنا كيما حنا طيب يعني حميمره وطيب كيما حنا على مالها. لان حنونتي دوك نعت لك السما لهنا العافية، على الاول قويت لها حتى يعني سخنت لي الزيت، ومن بعد نقصوا لها باش المشوشه نتاعك حنونتي طيب لك يعني طيب كيما حنا وتطلع في غرضها وطيب يعني ما تقعدلكش خضرة من الداخل. لان حنونتي دوك نقص لها وبطبيعة الحال غطي لها باش يعني طيب لك مليح. لان يعني هذا الفوتو هذا درته خطا كما يقولوا، اسمحوكم. لان حنونتي هاي كي لهنا وين درت، وان كان تسمى لهنا كي قلبتها للامانة ما زالت يعني شوية خضرة. انتي حنونتي ما ديريش الخطا اللي درته هنايا، لان كي تحبي تقلبيها المرة الثانية لازم تزيدي ديري شوية زيت باش تسمى الوجه الثاني هذا كي تزيدي طيب لك مليح. دوك لهنا نعت لك حنونتي تسمى لهنا هي مازالت شوية، لازم تخليها حنونتي حتى تجمد لك كيما حنا تنشف طول، ومن بعد ولي قلبيها باش ما ديرلكش كيما حنا وزيدي ديري لها لهنا شوية زيت. انا يعني للامانة درت بزيت الزيتون، وكملي خليها حنونتي طيب. هانا دوك نتوما حنا نشوفوها في صحن التقديم. المهم حنونتي اللي وصلت لهذا المقطع هذا، ديما نقول لكم حنوناتي ما نساوش اخواننا في العرب يعني بالدعاء عامة، وما تنسوناش برحمة الوالدين. شوفوا كيفاه جات طالعه ما شاء الله وجات حشيشه. تسمى لهنا هذه الثقبه هذه اللي جات لداخل، تسمى لهنا كعاد ما خليتهاش يعني نشفت لي مليح على هذاك الشيء شغل ولات هبطت لي الوسط، بصح هي يعني طابت من الداخل. قلنا المهم حنوناتي المتتبعات الوفيات ما ينساوناش ب j'aime و commentaire هذاك الزين كيما هما، واللي دخلوا جديد مرحبا به، ما ينساوناش ب abonner. فضلا وليس امرا حنوناتي اتفرجوا الفيديو للاخر باش تعم الفائدة ويوصل لعدد كبير من المشاهدين. ها هي كي المشوشه نتاعنا وين جات ما شاء الله، جات تشهي. المهم قلت لكم حنوناتي البيض انتي والمقدور نتاعك، كان بغيتي ديري 6 بغيتي ديري 5، المهم كيما حنا القاعدة اللي تحفظيها انه كل مغرف نتاع فرينه ولا دقيق ديري لها بيضة، ديري لها لهنا حنونتي شوية عسل ولا المهم الشيء اللي عندك، ولا ما عندكش خلاص كاش اخرى ديري لها شوية confiture وكاش اخرى، وبصحتكم افطري كاش اخرى بها انت وليداتك. ديما نقول لكم حنوناتي ما نساوش اخواننا العرب بالدعاء. وختام للفيديو، صلوا على رسول الانام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.